هي على فكره متخرجه من البيزنس ايوه الاكاديميه بس البحريه. ما بفهمش في حاجه طبعا. ايه الاكاديميه البحريه؟ ما تسالينيش برضو، ما دماغي دي غلط. ما انا قلت يبقى امن نفسي، يبقى معايا شهاده عشان لو مثلت وفشلت الاقي حاجه اشتغل بيها. لا بس هي قالت حاجه بقى جميله قوي، قالت انا يعني اتخرجت، ما اعرفش اتخرجت ازاي وما استفدتش ولا حاجه من اللي انا اتعلمته خالص. ازاي يعني؟ بلح بلح باللبن. مفيش اي حاجه بلح. انت بلح التعليم بلح. لا يعني على لا ما لازم نقول كده لان هو التعليم في مصر بلح والله. بس في ناس بتستفيد، انا اصحابي اللي كانوا بيذاكروا لي دلوقتي شغالين في الموضوع وزي الفل. انا اللي مش عايزه اركز اصلا يعني لو ركزت على فكره اخيطهم لكن انا مش عايزه اركز. انا بحب التمثيل بس ما كنت بتكسف. فالمهم لما بدات وكده قلت اخد معايا بقى ايه الشهاده حاجه تانية وخلاص. موضوع الجواز ما بحبش يعني. انا لو يعني لو اتجوزتي مش هتشتغلي وهتحرمينا من تمثيلك ان شاء الله معانا كده. عشان كده خليني بقى، ما هو ده اللي انا بقوله، خليني افرفش نفسي شويه. ده ايه ده؟ ايوه ما انا معقده.